بلال اللي يخدم معاك قال كان تمشي وانا يحاسبني، ما تتحركوش من هوني. هاو جاي. مرحبا بك. اللهم صل على النبي. ذبح جديد ولا كيف؟ ما شاء الله سلعه. اختي مرحبا بك، تدل. يبارك لك. اي مادام جيت بحذا ولاد عيال، عيال البلاد، نحن normalement ما يجوا حد في البلاد، على خاطر عندنا برشا ناس بالرسمي يكلم فيك، عندنا برشا ناس يحكموا بالجقال والعقال. تسمع فيا ولا؟ normalement ما يجوا حد في بلادك. لا كل شيء. شكونك؟ انا مؤمن ولدو. شنو قلت له؟ نتفرج فيك والله. شنو قلت له انت توا؟ قلت له كل شيء يفرح بهم، اعطيهم زيت كمونية، اعطيهم لحم علوش، اعطيهم راس، كل شيء اعطيهم. لازم كل شيء. واعطيهم شوي كبده كان فما ما يصيرش افرح بهم. افضلي ماما، انت كي تتفرج في الصغار اللي ما عندهم شنو تقول؟ والله يسخوني برشا، ما نحملش نتفرج والله. وتقول الحمد لله يا ربي. الحمد لله بالطبيعة ديما نقول الحمد لله والله. وبوزة كل راهو تو نحن معروفين ولاد رحبه. normalement كرام تو نتفرج ساعات واحد يمد في رطل وفي كيلو، يمد هو كل شيء نتاع ربي راهو. اللي موجود الكل في الشاير علوش تقريبا. يبارك. مرحبا بك ودلل وماشي مزيان.